شاء الله مفكرين انا هون بالسجن، ايدي مو طايله. لك ليش ما عم تحسوا فيني؟ انا هي بعتبرها خيانة. هذا اللي طلع معك بالاخير يا زيد؟ دكتور وقت بيطلع على الخط ما بيمشي غير بالقتل والضرب. بيجي لعندي زحف كوع وركب. اخي مبينة مبينة اي. كل ما بقول خلصت منك بتطلعي لي. بتسدي تمك ولا بسدلك اياه؟ الله يجيبك يا طولة البال، معقولة شو تأخرت علي؟ انا اصلا ما لبسته. لا بقى تقول اسم عمي، انا امه لوحدي. دايما يا زيد. بدي ربي في كل الحرامية. ليش يا ابني؟ ليش يا ابني عم تعملوا فيني هيك انت واخوك؟ ليش؟ عم يقولوا شغلة طحال وما طحال، يعني شغلة ما لها قيمة بنوب. وحياة ربك أنا بقدر أعطيك قلبي إذا بدك يا أبي، لا تخاف، روح روح الله معك. شفتي يا أم رمزي؟ شفتي قعمتهم، طلتهم، ضحكتهم، شفتي كل هالشبوبية وينها؟ ليكي وينها؟ ليكي وينها؟ دعي يا أم زيد. وقف عندك، احذر شوي. استاذ الدكتور عماد وامك، يا والله بيطلعوا بشرب من دمهم ودمها. أنا بدبرك يا إنجي، أنا بدبرك. قوم يا قلبي، بكفي نوم العرسان. قوم يا عمر امك. لحظة لحظة شوي، شو بدكم تشموا؟ ما حدا بيشم لحاله، كلياتنا بنشم مع بعض. ايوه وبربلا. أنا مرتك ماني جاريتك. لك يا قليلة الذوق، لك عم تردي علي، لك يا كلبة يا حيوانة. لأنه المعلم عبود ما بيعيش غير ملك، وإلا بيقلب عليها واطيها. والله ونسيانه اتفق مع الأمن الجنائي لحتى سلم عبود وراضي. ليك أنا أهلي هون ما بيعرفوا أي شيء عن الموضوع، ولا حتى بابا عماد. إيه خلص ولا يهمك، نحكي بعدين. أيوه. لك اطلعي. الحق اللي ما عرف يربيك وطالع اكمل بنسوان. انتبهي. يعني إذا رديت بتعملي لي مشكلة، وإذا ما رديت بتعملي لي مشكلة. شو شو هلا عم تحكي معي هيك قدامهم؟ طيب طيب ليكي نسرين، بعدين بحاكيكي. يلا بسيطة، هلا بتشمت فيني هي الخانم الزفت إنجي. أنا بورجيك وبورجيها، إلا الله ما يفرجها، إلا الله ما يفرجها. لحظة بيكون قدامي بتطلع ما بلاقيه، ولك حسوا فيني، حرام عليكم، قلبي ما عاد يتحمل، حرام. ملحكي ملحكي، الله وكيلك ملحكي. الحكي بتخلي يعني كل القر سببه الحكي، تلاقي قر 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 وفر قر وفر هيك، تلاقي على معركة قايمة وحامية وقد ما بدك. لك يسعد لي البطن اللي حملك، بطل ابن بطل، لك والله ذكرتني بشبابي انت. ما عملتي لي قيمة لأنك استقبلتي هدول الناس بمكتبك وصافحتيهم. اسمحي لي مدام، أنا هي بعتبرها خيانة. بابا أنت شو بتشتغل بالشركة؟ سكرتري، سكرتير، سكرتي. Security. ولك العمى بقلبك، مو طاسة سلاف. فعلا انك واحد اجرب. انتوا حاطينها بنص الطريق، ليكو هي نص الطريق. بدي اقول لك كلمتين تحطيهم حلقة بإذنك. إذا باليوم ورايح بتسأليني وين رايح وين جاي وشو عم تعمل شو عم تساوي، أنا بدي أذيكي، بدي أحكي معك كلام قاسي. طول بالك، أنا مو قلت لك بدي أقدم طلب؟ قلت لك حلو، قمت أنت شو قلت؟ الله يصلحك، أخذت الطلب وشقيته. فيني بس احكي مع اختي. أنا بدبرك يا إنجي، أنا بدبرك.